Si. Mais il a changé, ماشي من سنة تاني. ماشي ما يسلك. Il faut faire notre département. Voilà. Bon, je me souviens. Voilà, مش بدل الناس هنا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الساقي يموتوا كاين نتسقام بالأول داقي عن الحمام اسمه بوسعد ميشلي قرن ديال الماكي لا فامي حبالة بوسعد نتسقام بالأول. الأستاذ الساقي ضرب يعني لا ديال إجمالنا سي يوسف الله يرحمه ربي يوسف سيدي عثمان هذا فلس يعفو ربي حقنا هذا بخميس الساقي ذاكي راه دارنا غادي غنشوف السنديس بعد بسم الله الرحمن الرحيم يا ربي ثبتنا فين هذا الحق ربي يكشي ثبت اخذ بضاف لا اله الا الله محمد رسول الله ادني الحق ربي لكن السنار كازاكي زريغ تذاكي ما كاين ملال بكويرو اغيرو لو بوين سي ان بوين دو رونكونتر داكي دوت من الجوط دويت ليه دينا ملال نتا يوسف رباحي ذا سلان كان المجاهدين داولين يصاوب ربي سيتي اون 61 زريغ سام زورو يوسف كاع ميسلي بلي يروح انت لا ولا 5 لا ولا 4 لا في ان بو لو تور عندنا لين كوني ذاكي كان الانتيريور ذاكي السنه من بعد جيتي ميتي السنه زريغ مو حنا شي دو بيسات زون نروحو جيتي ميتي او بيسات زون لا زون 4 فلسني عفور بالمجاهدين زريغ بلي لا فامي كي بالقاسميه كيما سنسي يوسف كيد شاهد بارمي لي بروميي لا سيدي عثمان كي ثاني ركازن بندي شي في درجه ميم داني بنا علي محمد السعيد صايب سليمان سينو كونهم سي دي زوفيسيي كو كذاك يا يو دي زاكروش هذاك سي دوماج كي باي كي ليستوار يعني لا فري مالوروزمون ولكن كل يوم ديني اني زرا كان الحق ربي يوسف كي امي كمان كاين il aura l'ismela la Arabi même après je sais qu'il était aspirant juste au self ذهنيه نتسدع ما هو عرب دورك البيسيت زون كي لا ديزيني افيك سي مقراج المهدي كي تشوف درجه 2 درع الميزان نكون سي الحافظ قال داك يشوف درجه في الانا ملي كيشتيو يديروا خنيا ديسباسيون دي بيسيت زون لكن مو حنا شي افلسنا عفور بك يقادي غير بندينا لا لي زوفيسي اللي اثني نذر علي حمون تما تاعي رباح الطاس قال لنا الطاس كركازني غير روحن نكون يوزف العمر ولكن ان شاء الله هذا فرحني يسمع نسراس كان تيمونياج الحق يوسف قال لي اسبيرون يسيرفو امبلويي انت رحمه الله هذه النيه كوم انستركتور ديال الوقت جون كري جون فورمي دي كومباني ديالنا من بعد فرقه ربي نروح اون سي رونكونتري بار لا سويت بالعباس دي راجون دو ناسيونالي ويغيبون راجون دو سي لوفيسي اوسي سي مقرا المهدي il a créé les jeux j'avais 20 ans qu'il est revenu et c'était pour créer on est fiers de ce qu'on a fait Youssef on est fiers de ce qu'on a fait on était en deux نخدم الواجب نهار الشعبي نخدم مليح الواجب نهار il était première unité c'est après les stages en 63 et 64 il était chef de brigade d'Aris donc j'ai été muté comme chef de compagnie à Belabès on s'est rencontrés je sais qu'il a fait خاطر الديبار كاين قال جانتن داكي نيثني شاف بريغاد كراسون دو لا ميراجيرين داكي زرا ما تشفتوه مو ربحة عامر ربحة عامر الله يرحمه يموت في 1964 سي يوسف ديال الاربعه نادي تاسف ديال ما ربحة عامر تديزيني مراد الزوج مراد سيدو سكرتير وكي ديال وقتني ديال الماكي اون تي سكرتير دونك على ديسبوزيسيون دو العائله يوسف سي لا كي جي انكور ليماج ني سمين مزار الله يرحمه برحمته كوكرور الى 27 15 ديال وقت لي كوبي هذه هي اون افي با بوكو دارم مي الكوراج لا الصبر لا الى سويفي انتفاعي وكبريد كي قال غير ربنا فلسنا عفور بمره شوي لنا درارت ولا هانو الذي يسوي جاء لا اله الا الله محمد رسول الله هذه جعل ربي البركه هذه الدار ثاقيو هذه لا فامي ناس دكوراوي سيتني صبر ربي ان شاء الله سي يوسف يخدم الواجب يسمى ما بريسي سيرفو مخلصين يسمى الله ربي ما الحوج دي جماعه وني توجور اون كونتاكت وقيل له شنو السن راه من كينيا ذي لا بدي تصاغن دي قليل كل بارتي نادي كوجي لان توجال دي موبان اوني فير دو سكون افي اون اتي سيرفيس دو بيبل الجيريان سور تو لي فرون ياك انسيدنا عندنا مره
الحمد لله يعني نصوض الامانه كي قاذني غير ربان نكون يوسف بارمي لي ميور يروح ولا نسى يروح عند لان يوسف رباح عند لان يكون قاذي غير ربان هذه جعل ربي البركه هذا هو عند لا بن علي كيما واحد السعيد عند لنا معروف لا فامي طيب ذاك يقول كتقولون الله يبارك لنا بدي يجينا اي طيب وحدس انت دار ذاكي مره انت البتي فيلاج هكا كيف كدير كازا سي دوماج يعني ولا شو دقيقه ملي فرقه تنصح توزرو لا كري اللي ديجا كي بليسي ذا كي سيدا ما نسى ربح النيه شاف درجنا لاسبيرون ذاك سيدا يوسف الدسبيرات يهضر ترى مدورنا غننا تشهد ربي فلس يعفو ربي تيجا ربي نختار رحمه توسع ربي فلس اطاسي قاعد ان شاء الله لا تفدي الدنيا كان الجنه ان شاء الله هي برج وندرها قاعد غير ربان مره الجنه النعيم هكا هذه هي يبدر ديون ديك وانتو راه ازاغارينا مكح السعيد نكونوا سكوني توس زح سي دوماج عقل ان شاء الله هادي روح عرض يهضر خير لا واحد رمضان 4 يوم واحد الحاجه كنا الحمد لله نكينيش ترى مدوره كنا عاوز ربي نغدا يوسف هذه جا ربي تيجي على ربي نختار الرحمه هذه جا ربي البركه الكراويس سي ان بروش سي ان كاماراد سي ان فرير كاين ولادنا سوفير انصومبل اون ا في دي كولور دو توت لي كولور نصفر ونصوض لما نو مازال التواضع والهور تغني غالا عندك التواضع يوسف الله يرحمه ندير الجنه هذا عظم ربي لا جار دازن ربي الصبر يوراوس الاقارب كي كثير سنين مره هذه الفاميليا مره يروح ما تجي سيدي عثمان مره يروح ياكل الى ولاد طرواي الجزائر كامل لا برا يا ربي لا اله الا الله محمد رسول الله الله يجعل البركه ومبارك هذا يقسنا هذيك الله يرحمه برحمته وني اون كونت جوري ساعه داير مكان المدينه نبضل مسجد سلمان الفارسي كذا حاجه يوسف والحمد لله الفلس يعفو ربي يرحمه الله يجعل البركه ذي المره يروح كون ياكل الجزائر الساقي هذا مجاهد يروح ياكل مجاهد ما يروح سد مونيمون يستراحون الى كومباتي غرب الشرق جو سي كي لا في لا ولا ساك لا ولا كات ثم اللاح واحد يهضر رد كل حال كل على هناك ذاك اليوم نقدر نسمع هذيك سي 61 مزار ذاك يصفر واحد 41 هذاك الكوكرور ابري اون سي روتروفي اون سي غوس من مزار ساين كيس دائما يتساف يتفاد في السيافه بارك الله فيك السلام عليكم. نكني عيد حد وحدي ضبط اقليم جيش التحرير لي بي سي لي بي سي دو سيكتور ومن بعد البي سي دو ريجيون ومن بعد البي سي دو زون سي 60 ل 162 البي سي دو ولايه avec le colonel Simon Abdel Hadji. Et il cesse-le-feu. Lire membre de la commission mixte de cessez-le-feu, des signés comme membre et un secrétaire. نتجمع كل سمانه وكل بارتي فرونسيز قلت هشام نوثني دارنا في 3 يسر من كل 15 يوم يتسد كابيتان سي العماره هم العماره الصغر ذاكي il était instituteur في ربي on était ensemble dans le PC de ولايه وكل كوموندون محيوز حسن يعني voilà c'est et bien sûr ومن بعد تيموننت نلا نشورك داغن قلنا ديال ديفلوبمون دو بيي الحمد لله يعني مام ضميرنا يتهنى مليح على خاطر سنية نخدم ونخدع حد ونوكل حد وراسي الحمد لله على الخير. اسمي غادي يدربوا لانتريت دي 90 نكشم على المنظمه وسي الحاج يوسف وفيرتي ديجا يكشم المنظمه المجاهدين يعني على خاطر نسا يبود لانتريت 82 83 يعني
دونك وفيغتي ديجا المنظمه ونخدم بيان سور يعني ومن بعد دي 91 نخلق يوث تربع اون اسوسياسيون هيستوريك كولتورال تقرا ولا 54 62 تلاقي يعني تتكلف مزروي لا كولتور وكل شيء لا اي surtout à Mzouroui, les conférences, les colloques, les journées d'études وكل شيء يعني دائما يعني اي سي الحاج يوسف يعطي لنا داغن يروح دا غنا تاك دوله 54 62 اي يسمي يتعين فيس بريزيدون دو تاك دوله دو لاسوسياسيون هيستوريك اكدينير ثورة غنمشي لها السنة ديالنا سورتو السنة اسمي يعني في تاكراولا 54 62 يعني الصوضة كوادك يعني اقدم سلاق فلاس نمخرج مليح الفلاس يعفور بين يغران دا العمر حامل لاقي ينا دا غريغ عروس داير حكاية مام une anecdote يناك on avait 2 classes ومعنا tous les cours ديالنا 5 د كور نا 6 كور ديالنا يعني ينادوا معنا يتفيق نتير كل يوم هما العمارة يا سي العمارة ياكيا يلا الشاهديس يون الشاهد يكزمس تخليف تاقي تنقروت تكزمس يني كمال ديوالي غير بعض بافاردي سي الحاجي دي يحكونا سي الحاج يوسف مي ولا غير بعض يخدم التشويش نغاينا هي الكل هادي يطف امون صد كري هاتي صوت نيلز وك دابوز اتيوث السيدي صباح يخرج يترامي يعني لا هذا ينادوا من بعد باراسيت اسمه مقروع شويه يعني روحوا الغرب فدارت اسم تمديت بورباكي يعني زرقارا اسم ثورة يعني خميستي سي واقيلا تيسمسيل ثورة الولاية تيسمسيل ديالها تيسمسيل يناد اسمي ذكر طراب اسمي ذكر طراب يعني يناد خدمة دينا بورباكي جافي دي كونتاكت ومن بعد 57 يفوق الماكي دينا الغابة يسمي لايلان جيش يعني دي 57 مي يعطي لنا دينا يقيم ابان اسكواس ومن بعد يطلب يروح داكيا الولاية تيس 3 دينا الولاية تيس 5 داكيا الولاية تيس 3 سلام يسمي يشرع بيان سور لا ولاية كات تيكليون لاوانني دقير كان يعني يبط دار داكي دار داكي يحكي يوصل نيكدوت تاع دافلاس ينادى سميت بلغة داكي ارتلا كيلاف وفرد مجاهدين ديالنا يناد سنيينو دمغ الدخان هذا كيفه يناد بوغ دقس يباكيان الدخان ممش ما يدينا يناد سميدي ولا يون جوندي إمير يسيالي شيف دو كومباني يناس شيف دو كومباني يروح يناد يقني افيك يعني دا كتشيني خبيث كذا الا سميت نمشي نروح سينا داين سيدي داين كومباتون مي خاطئ دا جاستوس يضربوا إن دي يشد قيمة كني
باين والساعة ويعطل راه يسد الكابيتان دو لا زون سي علي محن علي بالنور سي علي ومن بعد باراسوت يولي كوموندون يستشهد في 49 لوبيراسيون جمال le 21 octobre 1959 يناد سميدي ولكن يستقصى هذا شو بنا وين يعني حكانا يناد يروح دار القرى يتعقل سي علي محن علي في الساعة قربي يروح دارو يناد امي دا شكا دا شكا يا سفا وفن دخل القرى نكون يدي هنا نتس دقان دا صغير يعني ما تمنع النار صغيرة يناد ومن بعد في كلامر يون يفسيد يناد يباتل يعني الشيف كومباني يناد دا شو يخدم يدم دير كلي اما الدخان اما الشمع الدخان كاريمون غير كل يوم يعصر لنا كل يوم تقري ما الشمع يسمر اي ومن بعد باراسوت إلا داكين الجهة ياكين يا كل يوم نتواسيف سي سكونا قبيل حاشا ما ذكينا الجهة نهبو عضا سقر نهبوادو يعني لا إلا ذاكي سورتو وكل والنهات إلا وكل سيوسف رباح إلا سي محمد بالعيد ناس الحسين ناس فرح داير يعني أما نتسامى أما سي محمد بالعيد يوتيك التكشمن ما ارتدت اسمه نفع على حزوم دينا خدمنا الخطر تلا سي اونتوري دو باربلي un rouleau de fil de barbelé de 2 mètres 50 3 mètres de hauteur. يناد معنا نكشم فينا يناد نخدم بس كمان لومبيس كذا خاطر تسع شوطح اي طرق كني ومن بعد يون عسكري يتسوق كني يرول كني يعني نكوني يناد نكوني بيان سور امان سي يوسف il était tout jeune bien sûr un jeune homme اما سيمون دوبلير ils ont le type européen يناد يكمل سيمون دوبلير يسول يوقجوني سيساول صرمي كل يناد قجوني يروح يناد يشعل سكني ينغص بلاص يعني السنين واقيلا يزافي واش في غير ماش في يناد انا دي زارمي سنه المكواحد يعني سي اي على فان يقرد الجهينا نتعيسان نتي حيو موسى وتخسرين ونكين بالقسم ذاكي داغان يحكى داغان يون انيكدوت الخاطر نعاش سي 97 الا نكوني تقراولا يعني دونك يعني الور يناد يوتيكلت نقيم يثوري ثمين ذاكي يناد ان باخا من الطف الخطر فيد ولحد الغشي ديالنا دخل بودهت اسمه مولد معمري مي يافي بيرسون دو لا فامي ديالنا دخل ماكني مي يناد المطارح مطرح رويال قيمه كي بالانسيا يناد والماكله تلادينا قلت يعني نمشيو من الغابه يعني العاز هنا ينادي بلد الكابيتان يرومبلاسين ولات سي عادي محنا عادي
يقيم لينا يتشا وكل شيء. ومن بعد الخير راه يخدم راه غير يناك كون ذاكي كواتياني دي ثوريت ميمون كي السلاطه اما الماكله اما داينا ثمة النون كوينات كوات يحيى موسى اثني الميزيريا يناد يسمس يموتيغ علينا ومن بعد حكاية نوتر زعما انكدوت الخطر حملها محسوق لي زانكدوت اني يضران ذاكي جوستومون يعني يلا يون ينادي تيكلت يون نداكي وزري غير ما تكمونين نغ تدرينا قلنا والله ما شفي قرنس سيمقرن الخاطر مي يتمسلي دائما يقر الور طفنا ساول قرنس سيمقرن الور لو ميم كابيتان اثني ميتين يناد يسلا باللي يتشمو سيمقرن ياكي والله ما واقيلا تكمل نقول نساكنو ساكنوني لي طومبي ذاك فوالا عزيز كان لاسكورت الشيف دو ريجون سيمقرن عيط مهدي كان داك نسي واحد رمضان فوالا سي الور ومن بعد خبرنت الكابيتاناكي باللي تشومو سيمقرن يناد السني ضاع يروح عروس يناس سيمقرن يدنان يناس خاطر جامي هذا شو مغار اوليدي اين هسه ياكي نقروا مون كابيتان وتشمو غيره يحاول هكني ومن بعد يناس ينيد كان يعني والله شمك ما يخرمنا يناس مون كابيتان وتشمو غيره ومعنا زرق ولي يتشمون وتنزلوا الزغاره ومعنا كديني غامك تشمون يناس ادخل من هكا نتا يسعى الشمه داخل عينه لا كارتوشيه ادخل من هكا يدمد رفده اتير كان سيلسيس دولي يلسيس هذه مسلاي زوك دوم داكلو سوك مي يولى يعني خلاص داين اتسدي كلش اتيخدم هكا والله يفتسي هكا يحضر بيه يولى ومن بعد يولى يعني باللي هذا الشمال ديال الصح داير يا حكايد يا الفلاس يعفر بما الفلاس يعفر بين كلين وين حتى كان يسميس الكابيتان سي محمد نشيد يتوسع انا لي مون دو 45 يكشف مع الماكين ينادى سمي لا سكرتير دو بيرو دو ولايه لي زاني 80 ينادى اسمك تاع السيد ينادى نياس سي محمد نشيد إلو كنت يعني امك يعني اي ناس تيبوهل اين بوهل ولا كذا شو ذا شانس خدمه يعني وين يتكيف الاسقر وين يتشمون علاش لا شو ومعنى الله غير نجعل يعني نتفضيق النسونات الباتريوتيزم هكني ومع الله غالب ولا هكا ين ومن بعد تورا ادنو غالر دائما لي زاكتيفيتي قلنا حتى نسي الحاج يوسف دي مغرس 59 يكرد سي عمير روش الكولونيل سي عمير روش يكر غادي يروح اون ميسيون نسى سي الحواس تونس يعني مي يخمم هادي ياوي البطايا ان بطايون يوصل لا كومبانيون داكين الجهية سنة لي كومبانيون نون سنة يوت نداكين لا زون 4 يوت لا زون 3 ثاير نديه هنا يسميس لا زون 2 الجهة هنا لا سومام يناك دير لا كومباني يروح للسياقين ندا
يدس الرمي تمليحت تاكي تكاد يقر برج معراريج وك تمثيلت مسيلة يناد ديالنا يجمع يناون ذاك فراغ ومعنا ثمليل تاع لي زوريس ثمليل تاع لي زوريس نكيني جو برون اون اوتر ديريكسيون على خاطر يدو لو كولونيل سي الحواس يعني انا بدوك يعني يناد سينا جو اون ا بلو ريفي يناد ومن بعد نكمل باش تصاوب الله ديالنا كذا ولا كذا لي زيتاب يناد إيمين لحو le chef de bataillon c'était le lieutenant سموح الجلفاوي اسمه ساكن السنكوا واقي سموح الجلفاوي واقي يلا سارجان لارمي فرانسيز دي البوست ميليتير نحوران مي صوضن يمجوها نوتامون الليوتنون سي مصطفى نوري تيزيوزو لا هوت فيل تيزيوزو يصوض الارمي يساعد كونتاكتي ينس يدس الارمي يتسخدم من تاون يبغى يكشم الغابه الارمي تيتسخدم اما صوض نخدم من البلان le mois de janvier 58 خدم tout un plan toute une compagnie خشمن اكن كان يطيج يغلي يطيج خلاص خشمنا عندنا ils ont investi le poste فن 17 لي بريزونيي ديك السن الليوتنون دي بوسك اي بويند 35 تاع بقيت إسرائيليان ديال لي زارم لورد لي زارم ليجير لي مونيسيون لي توني ميليتير لي كونسيرف اليمونتير يدور هنا 17 لي بريزوني وتنسيت سينا لقيت توت لا نوي تسيكلي انا الخطر الله دارت بيان سور شو خدمه خلاص وتنسيت سينا الارمي ركفتو بوند يولي وس ديجا يعني يولي وس دونك يعني هو كاع يونيكمون باش دينير يعني لا بيرسوناليتي كنت سي محمد الجلفاويه وكاع ايميديتمون يسترقع يسولي سامر كوم ليوتون دونك هاد نوال ارتيكلي روحنا سينا لي زوريس يناد سموح الجلفاوي يسعى البوست يبقى البوست ترانزيستاس لا باترين يقلحو هناك يسمح سيس توجور لي زانفورماسيون طبعا يناد الارمي يخمي يتمجي داكني يتسرو إناس سيعملوش استشهاد سيعملوش استشهاد يغاث ما يحمل حياة الناس ينادى نكوني اون افي لا ميسيون نكمل حاشا لي زوريس ينادى نكمل خاصة يعني استشهاد نكمل بيسك يعني ينادى دينا نملي سيركولي نسعى نكمل إلا نسي محمد رمضان قلنا ثنين إلا كومباني بروح نسيق ينادى نقيم دينا أبوبري 2 موا يعني ومن بعد نغالد يعني إي ومن بعد حكاك يعني يميتوم تاع بيهم ينادى سمي بضغ سينزليون إنا ندرع ميزان يجر ينزليون وك عمر قالوس وكل شيء يعني لأن داغن فريمون الميزيري في القوات اي السيسي الفو اسمي
لانديبوندونس لا بروكلاماسيون دو لانديبوندونس يروح يخدم ان ستاج لا جوندرمري اللي وين تيركليتني يبوينا في السنه فروبيا سي مقران عيط مهدي نداكي تليليت نثمان قلات il était capitaine de la gendarmerie يبوي سي الحاج يوسف إلا يبوي عزوق مراد وين نداكي نتودرت يبوي داغن أرزقين بوهراوة نسيدي نعمل يبوي سي سعيد أمزدات يرثرونا ولا سي خدمت الستاج ومن بعد إلا ايتي نومي شيف دو بريغاد سي الحاج يوسف شيف دو بريغاد يخدم سورتو الويست مي يعدى قلنا يدير ميزان كوم شيف دو بريغاد ان مومون دوني مي سورتو الشلاف عين دفلان كلي ومن بعد par la suite يوغال شيف دو كومباني chef de compagnie de gendarmerie يعني في 82 يبوي لانتريت يبوي لانتريت يكشم سنة يكشم المنظمة المجاهدين الوينام داير كاين اسمي لانتريت دي 90 إمير أين ميوسن مليح يعني دي 91 نخلق قد تاع ناس يسميها يوث لاسوسياسيون une association historique et culturelle تقرا ولا 54 62 سي الحاج يوسف ومن بعد يكشمد ارتقرا ولا دي 97 يتعين فوتين في اللاس يغل فيس بريزيدون كاين بريزيدون نساوي فيس بريزيدون اي بان صنعت مليح سورتو يمكن نخدم انصومبل يعني لا دي اين لي كاري دو مارتير اي تو دارت تاكين لاس تلاقي وين تيكمونين تيماراس تيروال عندنا النظام داغنا الكليه لا نكون تيخدمن لي كريديان اللي يتساكن المينيستير دي مجاهدين نخدم يثنت نكون خاص يعني دي بتيت انفلوب ونستطيع غير 4 حاشا ما سون لابيل دوفر سي لابيل دوفر سي لابيل دوفر ريستران وين اللي سنقصن دي سومان وين تاويل يرنو اسمع ان اللي لي زونفلوب تيلين لي سوميسيونير باش الوالدين يعني بلي ولا حدا اين يسمى فافوريتي باغ اكزومبل انا نفضل 4 خاطري ولا سي اي بان دون تو لي شونتي الا اما الكزوفون اما دي بوزكام اما دي تيزيرنيف اما داكي اما دي تكزيرت الكلي تاكروستيس يستعمل لوزور اي اين ليسانس ذنت ساعه والله فراك ما تفرض الى سيفونسيون والله Et pendant la révolution, il y a de la région, il y en a règle. إلا يدير القسمة هذا ممبر القسمة يعني فراك يعني داير الفونكسيونمون ولا حد الشابيتر فونكسيونمون قلنا يتقرا ولا يعني ولا حد يقول لي سي ليكيبمون لي كريدي كونجير سي تو يعني سي ben de médecins extraordinaires. Il y a des missions sur au ministère. C'est pour vous dire, il y a
يفكا تاع وحديس في سموتاكي اما ديال الكرا اما ومن بعد الكرا دون الكادر دو ديفلوبمون الخطر يعني الكرا الى الجهاد ومن بعد الى الجهاد الاكبر الخطر الى تغلب في سيتيك وهنا الجهاد مقرن يعني سي مالوريزمون يعني الناس سكيلينا بوب لا تيرور ناس لو 8 ماي يعدان 2021 donc c'est l'anniversaire de l'armistice 1945 les alliés avec le bloc de l'Est وكلشي eh ben manifester يسميس قلنا تفضيل انت مليح تفضيل انت نوتني يعني نمشي من يكون يعني on ne parle de l'importance eh ben de Moscou les anciens combattants la guerre 39-45 يقولوا ديون كان يزمر هذه الحرب ويا كليا القوة موثر ويدي يقولون قراباتير ديال المطرح وزمرنا الحرب يقولوا ديون إلا ديفيلي وحدس devant des dizaines de milliers de moscovites et il applaudissait nous connaissons خاطئ on veut banaliser le combat libérateur. Exactement. C'est une honte et كان العقلية كاين دائما أن تستعمر على خاطر نتذكر يعني باش تخدم يعني en Angleterre مراثيلين الفيشطار les ministres les lords les princes les anciens combattants هذه اللي يكونوا dans une grande salle صار أذارجون تسلطنت لا رين ميت كشمع ديالنا أذكرني الكلي لي زونسيان كومباتون تنكرنا نون سولمون تنكرنا أتكمل تيكلينس السلام عليكم حشامة لقبل نسن السلام عليكم أصبح حشامة لقبل نسن il s'incline devant les anciens combattants. Ils s'inclinent. Ils n'ont pas besoin de ça. Mais seulement, nous tenir, elles donnent des leçons aux jeunes. Si vous défendez votre pays, c'est comme ça que vous serez respectés. Malheureusement, on veut noyer le poisson dans l'eau. Pour dire yani un seul héros le peuple, c'est-à-dire que tu n'as rien fait. Tu n'as rien fait. On veut noyer yani, c'est tout le monde. Si on prend le nombre de combattants, et qu'on compare au nombre de harkis, au nombre de goumiers, au nombre de collaborateurs, au nombre d'éléments des comités de salut public, au nombre d'éléments de l'âge qui attendent des attentistes. Les mélanges, on ne peut pas comparer l'incomparable. Donc il faut qu'on se réveille, il faut absolument qu'on tienne compte des sacrifices, il faut qu'on tienne compte des gens qui combattent, des gens qui travaillent. Il faut absolument respecter ceux qui travaillent. Il faut respecter par exemple, il faut respecter l'élite. Il faut les respecter. L'élite intellectuelle, l'élite artistique, l'élite combattante, toutes les élites, il faut les respecter. En les respectant,
مام يقولون حفظا يعني باش يعني اجيلين امنوتين اتنعدل باش تخدمها يعني ادرنو يوث لانيكدوت الا يون مسناو دانجليزي نيوتن هي قيمه كان الجنانيس الجاردينس يولا تتفح تقليد ومن بعد يسمي ريفليشي يتخمم امشي هكا يعني تروح قباله هكا القاع وتروح على هكا افيديس افيديس نقدر ساون ابارتير دو لا il a fait une théorie l'attraction universelle l'attraction universelle elle ترى مازال اسمي يدي ديمونطري الكل ومن بعد سيبار ويدي لنا من نتا هذا روح يعني فيليسيتي ذا شوج زين دي جو الناس ما قدمك شويه ياكي جو ني با دو ميريت يسعي غير تجميلت على خاطر لو كنا تقارنا ايمانيو الويل يعدان نكيني جو نو سوي كان ذا قرق نوثني لي جيون ولكن لناياكي ما رايالي غفتويات الجيون هادي والي كثر من بعيد كثر الجيون نكون هي لي جيون اون لور كوب لي جون تنمير الفلاس يعفر بيان اسمي انا كنو سوانوز زات تروحت سي الحاج يوسف سوانوز زات الارواح الشهداء ان تجميل تمقرت يرقزن تلاوين يكفحن pour l'indépendance de l'Algérie et pour ceux qui bâtissent بلا ما تلاتي قرة malheureusement صحيت ولد كنت ولد في سند عرفت نطلت الحاج يوسف بون كاين ذا مثل عام قران دوكي غادي يقول ثلاثه راجل دو 85 كون كيموت قبل نهضر في اللاس نتسا الا قد نهضر في الدار كاين سيدي عثمان الدار كاين سيدي عثمان ثورا شو تسا ديجا نساء 32 الشهداء بلا يمجوهد خاطر ثورا لا الشهداء لا يمجوهد 32 الشهداء ثورا قارينا هنا ثورا ما تروح للدار لا فامي كي ديجا بالقاسمي يوسف ديجا غيسا يا ماس اسمه الشيخ المحفوظ نغانت ذاك نغانت بون نتا الشاهد إسان ضعني وتماس نغانت ضعني فرنسا غيتي نغان إسان ضعني جدين كيني جدي ديجا الشاهد إلا ويس خمسة نورمالمون 5 ينسد ذاك كان قال في القاسم ماذا النظام بون الحاج يوسف بنادم يتسمى شاذا كينا تسمى أين إنسان دايدس سيت اون ريلاسيون بير اونفون يربى ياض في الصوالح لا شو يكسان دو تري امبورطون كاينين اللي يتحسوا ثيثا الساقيه والحفايس ميدو سانتك تولينا ينا زويني قال كذا كاين يصرح هيك غرس انت تسدد داك غرس اسكو نكون زمان خدمين يكون يخدم كاين ساعه بنادم يقنوذان يكتب ذينا طاس في الحاجه يثدر في سما يتواسي فما يا وانا غنخدم المونيمون ذاك يا وندير ولا يخدم المونيمون الحاجه يكون يشد غير ثمور سي ان تيب طري زاتاشي غير ثمور وز بنادم اثير رحم ربي زعما هذاك ديني في السوس في العباد هذاك زعما هذاك
يوسف اسيا ربي غاسي يسمح ربي اسقامو سيد الجنة هذا مجاهد مقران اسيا ربي عدلي. Assalamu alaikum, je me présente, je suis le président du comité du village de Sidi Atman. توريك نهضر بالمرحومة هذا مجاهد يتوسن القادي على القهوة سيف زيك لا كومين زيك لا واكاش نقول انا واكاش تلا زاكنون تلا ثيروال نكوني تيقمونين السين غير ذاكي ومن بعد نغال كومين واسيف لو فيلاج كينا غدا لا كومين واسيف توريك نهضر تدرنا سيدي عمان شي ساقم جوهد كوني تدرنا سيدي عمان سولاوين سير قازن جوهد ياو الا نوقاد مساكيت خدم من الجهاد والله ما سال من الكوار يكومبري محمد بن علي مون عام استاذ مجاهد يسوى سنتريب ياك يسوى سوادي الاذاعه الا ذكرى يخدم دي شاندو اما ولا يخدم مر الكوار كيما جوهد ولا يتخلصني بونسيوني كيما جوهد نا والو الا نداني مجوهد ظن لا نوقاد تورا موثن جينيرالمون مجوهد يقول انا موثن ياكل لان عندك 32 يا شهداء لان كريم مجوهد سكسن الحاج يوسف لان وقي من ميكانيك مهندي لا احمد والد هذا مجاهد طاسي قلان مجوهد من ميكانيك مهن على كل حال نشاهد اكيد عني شغال فنان الا ورب حسين الا محمد بن حنفي يخدم من الاذاعه على كل حال خدم يسفرا يسوسن مليح لاش هذا كاين تم تدرك مجوهد جهد ياكل جهد دقنا كما مثل الطوط ولا ياكل جهد ولا دقيقة يقدر نقول لا هذا نديك لايب هذا ياكل نهضر من ناديت أجي ثلاث جبهة نون صباح لاباس الحمد لله.